السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة الحلقة بتاعتنا هتكون على شوية على السفر وشوية على الإنجليزي الفلاحي. بصراحة في مصر لما طلعت برا مصر عرفت إن ده مش إنجليزي، عرفت إن ده كوسة لبني. مم. كوسة لبني. المهم خدت قرار إن أنا أطلع برا مصر. أخويا مسافر برا، اتصلت بيه وقلت له أنا عايز أطلع برا مصر، شوف لي أي حاجة عندك. قال لي أوكي. المهم شاف لي شغل. قال لي يا أحمد جبت لك شغل مع شركة صينية. قلت له شركة صينية. المهم بيحكوا انجليزي؟ قال لي قلت له اصل انا بفهم انجليزي. صيني؟ لا. قال لي لا ما تقلقش، كلهم بيحكوا انجليزي وتوكل على الله. قلت له اوكي. طبعا انا كبيري يس ونو. فالمهم الحمد لله. قال لي انت تعرف ايه عن الصين يا احمد؟ قلت له اعرف ان كلهم في كل حاجة عندهم بتتكسر يعني. قال لي بفل، يلا هتيجي. رحت الحمد لله وصلت بالسلامة. فقال لي انت عندك اجتماع بكرة. قلت له وش كده؟ قال لي وش كده، عندك اجتماع بكره وظبط الامور وبكره هتروح الاجتماع. قلت له اوكي، توكلنا على الله. صحيت من النوم، قلت انزل اي كافي شوب كده، اهدي نفسي كده، اشرب لي كوبايه كوفي شاي اي حاجه تهديني قبل ما اروح الاجتماع. فرحت لقيت واحد كده، كلهم طبعا اجانب، بره تلاقي انترناشونال، كله جنسيات مختلفه. فلقيت واحد كده شكله مصري. طبعا المصريين انا بشمهم من على بعد، بعرفهم كويس جدا يعني. فلقيته كده قاعد لوحده، فدخلت عليه سلمت عليه، السلام عليكم. وعليكم السلام. فبيقول لي شفيك. قلت له شفيني ايه وانت مصري ولا خليجي ولا ايه بالظبط؟ قال لي اني بحكي كل حاجه، كل اللغات. قلت له بجد؟ قال لي ايه ايوه. قلت له ايش تمام يعني تحكي انجليزي؟ قال لي احكي انجليزي، احكي كل حاجه. قلت له فل عليك. بص بقى، انا عندي اجتماع بعد شويه وعايز كلمتين حلوين منك كده تمشيني اخش الاجتماع اسلك نفسي بيهم. قال لي شوف، الانجليزي تحبه يحبك، تكرهه يكرهك. قلت له ايه ده يا عم انت؟ ايه الشغل ده بقى؟ ايه شغل الغرام؟ هتديني كلمتين قبل فاضل نص ساعة تديني كلمتين ولا اسيبك وامشي؟ قال لي انت بتتعصب كده ليه؟ خد الكلمتين. قلت له اديني كلمتين. قال لي تقول اني ماي نيم از احمد. قلت له اني ماي نيم از احمد؟ قلت انجليزي جديد ده ولا ايه؟ طيب قشطه تمام. قلت له بعدين؟ قال لي وتقول بقى but I will come after tomorrow. قلت له بقى اني وبقى تمام فل. المهم قلت له بقول لك ايه، انا ماشي بقى عشان اتاخرت. خدت بعض ومشيت. راح بقى الاجتماع، كله طبعا مستنيني. فبص كده دخلت الاجتماع لقيت كله طبعا صينيين، كلهم شبه بعض. مش عارف، انا قلت عشان لسه صاحي من النوم وكده ولا ايه، كله شبه بعض يعني، كله الشعر ستايل واحد. طبعا اللي هتعمل معاه طبعا الانترفيو الليدر بتاعتهم واحده انثى. طبعا انا لولا الجاكيت اللي هي لابساه ما كنتش شفت حاجه. طبعا انا الجاكيت عليها من الصبح، ما علينا. المهم عملت معايا الاجتماع. طبعا اخويا قبليها بيتصل بيا بيقول لي خد بالك بقى وايه، مشي حالك وكده يعني، ايه يس وينو، وهز دماغك واعمل الحركات بتاعتك عشان ايه ليلتك تمشي. قلت له ما تخافش خليها على الله. فدخلت طبعا، داخل خناقه انا مش داخل انترفيو. دخلت طبعا لقيت كله عمال يبص لي، والشبه شبه واحد، وكله عمال يبص لي في إيه يا جدعان. ما علينا. دخلت قعدت، لقيتها بتبص لي. اول سؤال طبعا قلت لها احمد. قلت لها نعم. يس. tell me about yourself، كلمني عن نفسك. قلت لها يس. قالت لي اوكي توك. قلت لها نو. طبعا اخويا قال لي هز، اهم حاجه الهز دي ايه، عرفك ان انت واد فاهم. قلت لي احمد توك. قلت لها يس. قالت لي اي ساد توك. نو. قالت لي اوف. يا نهار ابيض، اوف دي احنا اللي بنقولها، شويه هتصوت. فانا بقول لها يا وليه في ايه، اهدي شويه يا وليه. المهم لقيتها بتتصل باخويا تقول لي تيل احمد جو باك اجين ايجيبت. طب ماشي يا وليه. خدت بعض ونزلت، لقيت اخويا بيقول لي في ايه يا عم، ايه اللي حصل؟ قلت له يا عم حصل ايه يا عم، الناس مش فاهمين، ما بيفهموش انجليزي. عمال احكي معاهم واخد ود في الكلام، بس هم خايفين ممكن عشان الانترفيو اول مره يعملوا انترفيو. قال لي لا يا احمد مش هينفع كده يا احمد مش هينفع. قلت له خلاص ماشي. هم اخويا اتصل بيها، قال لي ادي فرصه لاحمد، اديله فرصة، لسه جديد وكده وهيتعلم اللغة واحدة واحدة عليهم ومش عارف ايه. فالمهم الحمد لله قالت له اوكي. فتاني يوم نزلت لقيتها في وسط الشغل برضه، ما اعرفش برضه هما ليهم بصة كده غريبة.
بس هما بيحبوا بعض قوي، بيحبوا بعض غير المصريين. المصريين بره مبوظين الدنيا، مبوظين. بلاش احكي هنخصص حلقة ان شاء الله المرة الجاية المصريين بيعملوا ايه في بعض. يعني في حاجات دلوقتي افتكرتها بس هقولها المرة الجاية، مش هقولها دلوقتي. المهم انا قاعد فلقيتها بتديني ورقة، فببص في الورقة قلت ايه ده، جواز عرفي ده ولا ايه، ولا استقالة، ولا عمال افكر وبص كده في الورقة. يعني الواد بيعرف يقرا قوي. طب الكلام ده كان زمان يا جماعة، دلوقتي انا بقيت انجليزي بجد يعني، محدش يتريق عليا. بصيت لها كده وزعلت، قلت اه خلاص كده انا ماليش نصيب ان انا اشتغل في البلد دي، انا هاخد بعض وامشي. فخدت بصيت في الورقة، حطيتها كده، قطعت الورقة ورميتها، يلا السلام عليكم. فلقيتها بتتصل باخويا، تقول له احمد ماله اتعصب ومشي، انا مديله ورقة انفيتيشن هيجي بكرة يتغدى معانا وكده. فاخويا كلمني فبيقول لي يا عم دي دعوة غدا، انت ليه زعلت؟ هدي نفسك ومش عارف ايه. قلت له والله دعوة غدا يبقى هم اكيد انا عجبتهم، انا عارف نفسي. فتاني يوم طبعا الغدا، فدخلت طبعا تاني يوم بقى قعدت اجهز في نفسي واجيب البدله. فلبست حته بدله بتاعت ابويا الله يرحمه، بدله بني على ازرق، والشراب كان ايه، والنضاره على اللحم كانت عامله شغل. لا النضاره كان تحتها شراب اه. المهم رحت الاجتماع، لقيت كله قاعد كده على الترابيزه وعمالين ياكلوا. ولقيت لك بقى ايه ماسكين كده ايه، احنا عندنا بناكل بمعلقه، هم ماسكين خشبتين كده، يعني خشبة كده صغيرة قد كده قد الصباع، والخشبة التانية وبياكلوا بقى، ويغرف اغرف وكل كل كل إيه. بياكلوا بسرعة قوي، دي الحركة بتاعتهم قسما بالله بياكلوا كده. فانا قلت ايه شغل العصافير ده. وبعدين في وسط الاكل تلاقيه عامل زي دي حاجة عادية جدا عندهم، زي كده عندنا في مصر السلام عليكم عادي ما فيش اي مشكلة. فالمهم انا قاعد عمال اتفرج، طب هاكل ازاي زيهم بالخشبتين دول مش عارف، طب اعمل ايه. فقالت لي احمد ايد، قلت لها اوكي اوكي يلا. رحت انا طبعا، هو اوبن بوفيه، كان في فيلا كده كبيره واوبن بوفيه وكده. فدخلت حضرت، بص كده هو بس الرز اللي انا عرفته، الباقي ما اعرفش بقى، ده فاضع شغل بقى صيني ما اعرفش الله اعلم. فقلت جعان هاكل يعني هاكل. جهزت الاكل لنفسي وحطيته على ايه، على التيبو على الترابيزه. فطبعا الخشبتين اللي انا بقول لكم عليها ماسكهم كده عمال ايه ده، طب ايه ده انا هاكل ازاي، ازاي هتيجي ازاي مش عارف، وربنا ما عارف قسما بالله. يعني خلاص هتجنن وجعان. طب امسك طب الطبق ارميه ببقي، طب الحس مش عارف برضه اعمل ايه. فالمهم قعدت احاول في الخشبتين بقى متعصب، وبعمل كده الخشبتين ايه راح اتكسروا، لقيت كله قام. يا جدعان في ايه، ايه ده، عادي يعني، ده ما خشبه، زعلانين ليه، اقعدوا اتفضلوا. هي بتبص لي طبعا وزعلت، ايه ده معقوله خشبتين زعلانين عليهم. قالت لي احمد، قلت لها ايه وات ايه في ايه، ايه اللي حصل. قالت لي يو فروم ايجيبت، قلت لها ايوه انا مصري. قالت لي اوكي ويت. قلت بقى اوبا، هتطلع الشومه ولا ايه المجنونه دي، شغل جاكي شان والشغل ده مش هاكل معايا. وكله بيبص ويبرق لي. راحت جابت لي كبشه كبشه وقالت لي ايت يعني اكل بالكبشه. مسكت كده الكبشه قلت ايه ده، بجد هي بتتكلم بجد ولا بتهزر. ولقيت لك بقى كله بقى عمال يصور وعمالين يضحكوا عليا بقى، كله عمال يضحك وهي عماله تضحك، وصور ونزل على الفيسبوك صور. شغل كان ابن لذينه. واحلى حاجه بقى الشغل الفلاحي، اللي هو الفلاحي الانجليزي الفلاحي اني وبقى. والشغل ده سمعته كتير هنا وشفته كتير هنا، كان قسما بربي انا بقسم بالله يعني مسرحية بجد اسمها الانجليزي من واحد فلاح. مش كل طبعا فلاحين مش كل الفلاحين طبعا فلاحين على راسي ودماغي من فوق. بس كلمة اني دي بقى لما بتخش في الانجليش بتبقى فل. وكلمة بقى دي بقى سمعتها كتير. فبصراحة دي من المواقف اللي انا استغربت لها هنا في، استغربتها كتير كتير. انجليش مع خليجي مع هندي، كله شغال ماشي حالك. فالحمد لله رب العالمين. بعديها
اتعلمت اللغة، وكان موقف اتعلمت منه حاجات كتيرة. والحمد لله دلوقتي انا وصلت للمستوى كويس جدا، وموقف انا اتعلمت منه. وان شاء الله نشوفكم في الحلقة الجاية.